سلام سلام، مرحبا بكم في قناة avec هاجر. اليوم جيت لكم فيديو جديد غادي يكون متنوع بزاف. غندير فيه الانواع ديال العصائر، كاين المانغو، كاين ال fraise، كاين كيوي، كاين اي نوع بغيتو كاين هنايا. المهم شوفوا العصائر كيفاش دايرين، وهانتوما خليكم مع الفيديو. بالنسبة للناس جداد كنقول لكم مرحبا بكم، اول مرة غتشوفوا القناة شاركوا فيها وخليوا لي التعاليق الزوينين ديالكم وكذلك اللايكات. فرجه ممتعة، ولا بغيتوا اي حاجة قولوها ليا في التعاليق وان شاء الله نديرها معكم. مرحبا بكم. بما انكم وصلتوا حتى لهنا يعني عجبكم الفيديو، شكرا لكم على المشاهدة. خليوا لي التعاليق ديالكم الزوينين وقولوا لي شنو بغيتو ندير معكم في الفيديو الجاي، ومرحبا بكم. نتلاقاو ان شاء الله بشي فيديو. السلام عليكم.